لاين الو الو، ما كاش اه. هذا بابا اللي عيطنا. ادخل زوم، ادخل زوم، rapide rapide، طولت، راني طولت. مساء النور ومساء الخيرات ومساء الارزاق ومساء الافراح، اهلا بكم ورحبا بكم في برنامجكم، برنامج My Family. عندك احساس؟ عندي احساس. عندك احساس، انا على بالي بلي الاحساس في محله، وتتمني انه اخوك هذاك اللي في دار العجزة تجيبيه ويسكن معاك في هذيك الدار وحده اللي راكي كاريه، واش تقدري تقولي للناس؟ انا قلت لخويا محمد، انا نحوس على والدينا باش ما نبسطهمش، وهادو عندهم والديهم ما في العجزة، ما عندهم ما. الدائرة نمثل اليد عمودية مغلقة عمودية، والمربع نستعمل اليد أفقية مغلوقة، يعني عندي الدائرة بهذا الشكل والمربع بهذا الشكل. لو سمحتي فقط تاتا نادية، اعطينا وجبة الاطفال رضع النهار اليوم. اليوم جبت لكم عصير طماطم، ديروا عصير طماطم. نشوفوا الطبيبة تاعنا، هذه عصير طماطم ابتداء من اي شهر؟ 6 أشهر. 6 أشهر. 6 أشهر، كنت نعطيها لبنتي في كانت عمرها 6 شهور. عيب علينا نحكم على طفله ولا نحبسوا لها مكتوبه، كي يجي واحد يخطبها نقول له ما تخطبش بنت فلان، باباها مجرم ولا داير ولا صنع، وما ذنب الطفلة؟ وصفتنا لنهار اليوم راح تكون وصفة صحية لأول مرة راح نشوفوها في بلاطو تلفزيوني، واللي هي وصفة لمرضى السيلياك. جميلة هي الآن أيضا أم راهي في فترة الرضاعة. أم لطفلين. أم لطفلين، وتصوروا معايا مسكينة جبتها وشقيتها وقاعدة تقول لي نخرج شوية بكري نروح نرضع بنتي وكذا. رضاعة طبيعية لازم. رضاعة طبيعية. حصرية. يعني ماهيش حاجة تخبات ولا sûrement بدلوه. كانت الأخت معايا، أختي، قالت لي أبدا أنا كنت حاضرة، أنا شفتو بعيني. يعني تمام ما فهمتش، أول الصدمة كانت مش ضد طفلي، كانت ضد الأطباء. هذا الإنسان يعرفك من حوالي 20 عاما تقريبا، عوديها لي. 18 سنة و7 شهور و7 أيام، السوايع ما قدرتش نحسبهم. ايش كيف؟ الله يبارك، انا تزوجت البارح نسيت كاع la date اللي تزوجت فيها. كانت قالت لي كلمة شابه، قالت لي الله، هذه قبلة الاحترام والمودة والحب. كان عندك تدخل، اش بغيتي تقولي لي؟ لك اخت عائشة، طبقت المثل اللي يقول لك تاع زمان، مثل زمان واش يقول لك؟ اختك من الكاس تاع الذهب اللي تشربي فيه المرار.